وقت اللي خسرت بابا عرفت اللي أكبر وجعة هي وجعة الفراق. وقت اللي بوست جبينه ورجليه الباردة عرفت معنى الوداع الأخير. وقت اللي تدفن وخلاني عرفت معنى العجز. راجل ما يتعاودش في الدنيا وما يملي بلاصتو حد. البو سند وأمان في ليالي العمر. وقت اللي خسرت بابا عرفت اللي أكبر وجعة هي وجعة الفراق. وقت اللي بوست جبينه ورجليه الباردة عرفت معنى الوداع الأخير. وقت اللي تدفن وخلاني عرفت معنى العجز. راجل ما يتعاودش في الدنيا وما يملي بلاصتو حد. البو سند وأمان في ليالي العمر. وقت اللي خسرت بابا عرفت اللي أكبر وجعة هي وجعة الفراق. وقت اللي بوست جبينه ورجليه الباردة عرفت معنى الوداع الأخير.